انت ابو النسوان تظل بوحدك؟ انا بالنسوان؟ من قال لك انا بالنسوان؟ ولا قصائد كذب لعد هاي اللي تسويها. انت مو قلت لي تسوين على الوطن؟ سوي لي، اريد نسوي غزل. غزل؟ اي. اي، انا اكتب غزل اغزب على امي. على امك؟ اي. شلون؟ اموت عليها. شلون؟ ايش قلت بيها؟ شفت كومة عبي وازداد همي، اقلب بالعبي ما بيهن امي. لا مشيتها لا ذبت رجلها، صوت بتوتها. نسواننا هيك يسوي، يتباهن بالبتوت، صوت بتوتها تسمع دولها، من تمشي العطر يمشي وراها، ومن تلبس عباه محلى عباها. وانا تمنيت هاي الليله يمي، اقلب بالعبي ما بيها.